السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حبينا نديرو واحد المعلومة على ال HD، ال moteur HD هذا في ال filtre à gasoil. عندك filtre à gasoil تاع هذا هو ال filtre à gasoil، هذا filtre à gasoil و même temps séparateur، يسيباري الماء على المازوت. هذا منين داك واش دير له؟ منين داك نحي la fiche هذه وتدور هذا شوية هكا، وراها المرمور هو واضح في الصورة، هذا هو اوضح. دوروا شوية هكا وطلعوا، طلعوا بشوية برك ما تكسروش. هاو طلع، c'est bon كيما هكا. ومن بعد يهبط لك المازوت في الارض، راكم تشوفوا فيه هنا في الارض المازوت. هذا كيسيباري الماء على المازوت، يهبط الماء هذاك من التحت. انت منين داك دير هذيك باش تهبط الماء هذاك اللي تسيبارا من المازوت. او عنده واحد ال tuyau هنا وراها وكرام يبان شوية، واحد la gaine يهبطوها لتحت باش ما تقيش la suspension، ما تقيش الاخر، يهبط directement الماء باه ما يقيسلكش la suspension ولا يقيس لك كاش حاجة. داروا له la gaine هذه وداروا له ال purgeur هذا اللي هنايا، داروا له purgeur même temps capteur و purgeur. بعد تعاود ترجعوا في بلاصتو هنا، تضغط عليه مليح وترجعوا بالعقل ما تكسروش. شوية قاسي على بالك. ها ورجع في بلاصتو، ترجع la fiche، تبومبي المازوت، تعاود تعمر الفلتر تاعك وتنوض السيارة تاعك. هذه العفسة منين ذاك ديرها باش تسيباري، parce que هذا واش يخدم، يسيباري الماء على المازوت. وين الماء يبدا ال niveau تاعو يطلع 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 يطلع، يفوت لك la rampe les injecteurs. انت ساعة ساعة منين ذاك دير العفسة هذه، ديرها كل 10، كل نقولوا 1000 ولا ديرها، ولا كل 2000 ولا دير العفسة هذه. من الاحسن ديرها كل 1000 ولا ديرها كل deux pleins تاع مازوت ولا. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذه المعلومة، والسلام عليكم ورحمة الله. ديروا لنا partage للفيديو. السلام عليكم.